تعرف إن مؤسسين الشركات اللي عندهم أكتر من 45 سنة فرصهم في النجاح أكتر بكتير قوي من الصغيرين؟ عارف إن العالم كله بيتكلم عن رواد الأعمال اللي عندهم 19 سنة و18 سنة؟ في دراسة من جامعة هارفارد قالت إن متوسط سن مؤسسي الشركات الناجحة هو 45 سنة. أول حاجة إنه بيكون عنده خبرة عملية كبيرة جدا. تخيل معايا شخص عنده 20 سنة خبرة. حاجة هي شبكة العلاقات. زي ما أنت عارف إن أي حد عنده شبكة علاقات قوية بيقدر يوصل للعملاء للمستثمرين. تالت حاجة انه بيكون عنده استقرار مالي نوعا ما، انه يقدر يقعد 6 شهور او سنة او سنتين من غير ما يدخل له دخل ثابت. حاجة انه عنده نضج عاطفي بيساعده في التعامل مع الفشل والاحباط. ميز دايما رواد الاعمال اللي بيكون سنهم فوق ال 40 سنة انه عنده فهم اعمق للسوق، فهم احتياجات السوق، بيعرف يميز بين الفرص الحقيقية والفرص العادية، عنده قدرة اكتر عن التنفيذ، مش مجرد حد بيفكر وبس او بيحط افكار، لا ده كمان بيكون عارف هو هينفذ الافكار دي ازاي. بيعرف يتعامل مع المخاطر كويس قوي، ما بيكونش متهور وفي نفس الوقت مش بيكون خايف زيادة عن اللزوم. عنده صبر حقيقي، بيكون عارف ان النجاح بياخد وقت، بيكون عارف يخطط ازاي على المدى البعيد. عنده ذكاء عاطفي، بيعرف يتعامل مع الموظفين اللي عنده كويس، بيعرف يتعامل مع العملاء كويس، بيعرف يتعامل مع الشركاء او المستثمرين، فاتخاذه للقرارات بيكون احسن. وانت عندك من 40 ل 45 سنه لسه الفرصه قدامك، استغل خبرتك، شوف المجال اللي انت خبير فيه وابدا فيه فورا، وازن كويس بين الاستقرار والمخاطره.